لا ما طلعني، كرشني يعني، طلعني من اللعبة كلها. خرب يومك، ايش فيك يا معود؟ طعبك احكي. صوت كيبوردك تتراكم. وين؟ حاط سبيكرات كيبوردك انت شنو؟ عبد الله شو تحكي؟ كيبوردك عليها طق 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 طق، قاعد تكتب تلفونك بتلفونك. ميكانيكي.